أهلا بيكم. قلادة الشمس المجنحة والشياطين، موت وصخر، رموز وأسماء غامضة ظهرت في مسلسل المداح أسطورة العودة، والناس كتير عايزة تعرف معناها. والحقيقة المسلسل ناجح جدا وبينبه الناس لفتنة أحداثها إحنا بنعيشها حاليا، وهي فتنة الدجال اللي حذر منها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. في الأول هنفسر إيه هي قلادة الشمس اللي لقاها صابر في السرداب جنب الهرم. القلادة أو السلسلة مصنوعة من معدن مش موجود على الأرض، وهو نفس المعدن المصنوع منه خنجر الملك توت عنخ آمون. طيب إيه حكاية الخنجر ده؟ في عام 2016 اتعملت دراسة وتحليل جديد على خنجر مصنوع من الحديد وله يد ذهبية مرصع بالكريستال، ولقوه في مقبرة توت عنخ آمون المكتشفة عام 1922. وأكد العلماء إن الخنجر مصنوع من نيزك جاء من خارج الأرض. نرجع تاني لقلادة الشمس اللي لقاها صابر، وشكلها دائري ومرسوم عليها شمس ولها أشعة، ولما بيستخدمها بيخرج منها نور قوي. في حضارة قدماء المصريين الشمس كانت بترمز إلى آتون إله التوحيد، وكان بيتم الإشارة إليه في صورة شمس بأشعتها التي تنتهي بأيادي بشرية تحمل مفتاح الحياة. قلادة الشمس المضيئة مرتبطة أيضا برمز الشمس المجنحة، ورمزها كان موجود على المقبرة اللي لقى صابر السلسلة فيها، وموجودة كمان في البردية اللي لقاها صابر في مقبرة قوم الشقافة في اسكندرية. والرمز شكله عبارة عن شمس لها جناحين من الريش الملون، واتنين من الحياة المقدسة وهم ثعبان الكبرى. ومعنى الرمز ده موجود في أحد أساطير حضارة قدماء المصريين، وبتحكي الأسطورة إن الإله رع إله الشمس ويرمز إليه بقرص الشمس كلف حورس بمحاربة أعدائه من قوى الظلام بقيادة ست الشيطان قاتل أخوه أوزوريس ووالد حورس. وقام حورس ويرمز إليه بالصقر بمطاردة الإله ست الشيطان من جنوب مصر حتى شمالها، محلقا في السماء على شكل قرص شمس مجنح، وكان ينقض على الأعداء من أعلى حتى نجح في الانتصار عليهم. بعد كده أمر الإله رع بوضع رمز الشمس المجنح على كل معابد وهياكل آلهة مصر العليا والسفلى حتى يحفظها من الأعداء، ومكافأة لحورس على انتصاره. وبكده تم اندماج قرص الشمس رمز الإله رع مع أجنحة الصقر رمز حورس، وأصبح رمز الشمس المجنحة دليل على الألوهية والقوة والنصر، أقدم رمز ديني على وجه الأرض. والغريب إن نفس شكل الشمس المجنحة بيظهر لما بيحصل كسوف كلي للشمس. ظهر في المسلسل كمان شيطان اسمه موت، وهنا هنسأل سؤال: هل هناك شيطان يدفع الإنسان للموت؟ والإجابة طبعا نعم. في حياتنا بنقابل ناس واحد منهم يقولك أنا حاسس إني هموت، وكل تفكيره بيكون مركز على الموت والخوف من الموت بشكل مبالغ فيه، لدرجة إنه ممكن يدخل في حالة اكتئاب. في الطب النفسي بيسموا الحالة دي اضطراب قلق الموت أو الخوف من الموت. لكن علماء المسلمين بيقولوا إن حالات المس الشيطاني ممكن تحصل في حالات الخوف الشديد أو الغضب الشديد، فبيدخل الشيطان للإنسان في اللحظات دي وبيبدأ في تغيير نمط حياتك بالسلب عن طريق الوساوس والأوهام، وتتحول حياتك لجحيم لدرجة إن الإنسان يتمنى الموت في كل يوم وكل ساعة، وأحيانا بيقدم الإنسان على الانتحار أو ارتكاب جرائم. والحل الوحيد في الحالة دي هي المحافظة على الصلاة والأذكار، لأن الشيطان أضعف بكتير من الإنسان طالما الإنسان في حالة تواصل دائم مع الله بالصلاة والذكر. في الأساطير اليونانية الإغريقية القديمة أسطورة ثاناتوس الموت، وبتحكي الأسطورة عن قوتين متصارعتين: قوة إيروس بيمثل الحياة والحب، وقوة ثاناتوس بيمثل الموت والدمار. وكان الإغريق بيعتبروهم آلهة، وبعدين جاء العالم سيغموند فرويد وحول فكرة الآلهة إلى نظرية نفسية بتقول إن إيروس هي روح الحياة والحب، وثاناتوس هو محرك الموت، القوى المظلمة التي تجعل البشر يفعلون أشياء تؤدي إلى هلاكهم وموتهم. في الأسطورة ثاناتوس هو موت، والإغريق بيقولوا عليه هو الإحساس بالخوف والنحس والرعب اللي بيصيب الإنسان.
وكمان قالوا عليه إنه إله بالغ الشراسة وله القدرة على إيقاف الزمن والتحكم فيه، وبيصوروه على شكل رجل يحمل سيف في إيده وبيسوق الأرواح إلى الآخرة. وبالنسبة للشيطان صخر، أنا اتكلمت عليه بالتفصيل في فيديو أمراء الجحيم السبعة، وكمان اتكلمت عن اسم الله الأعظم اللي قاله صابر المداح في المسلسل في فيديو خاص بيه، وكمان اتكلمت عن البوابات اللي بيعبر منها الجن والشياطين. جميع اللينكات موجودة في صندوق الوصف، تقدروا تتفرجوا عليها علشان الفيديو ما يبقاش طويل. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم، وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.